الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم له ما في السماوات وما في الأرض من الذي يشفع عنه إلا بإذنه يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم ولا يأتون شيء إلا بما علم. Ya Ali, Ya Fatma, Ya Hasan, Ya Husain. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Ya Hayyum, Ya Qayyum, Ya Ali, Ya Fatma, Ya Hasan, Ya Husain. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Validata protocolena school. Kamu الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. حبيبي يا الله، حبيبي يا الله، لا إله إلا الله، محمد رسول الله. ما أعطيناك الكوثر صل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. إن شاء الله عليك، اسم الله عليك. تبت يدا أبي لهب وتب ما أغنى عنه ماله سيصلى نارا فاتحة وامرأة حمالة الطهر في جيبها حبل. ما أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. الله أكبر. استغفر الله.